باركه باركه. باقي واقيلا باقي من هنايا شوية خارج. هنا خارج بزاف. باركه. صافي. باركه. نجلس نيشان. نيشان. زيد فوقيه. فوقيه. ايه. شوف نعمل شحال الحجيره ولا كانت. لا حجيره، هذه عقل حجيره، هذه عقل حجيره. حيت دابا هو طاحوا كاملين. هما كل حجيره باش تماما. ديال الحجيره. صافي. بلاتي دابا عاد نشوف من هنا واش نجلسي. يلا شوف واش الحجيره. هادي نجلسها نيشان. نيشان. هادي جات عالية شي شوية على اختها. بلاتي شوف دابا، شوف دابا. شوف. دابا نيشان. دابا 15 حجيره. همناي. دابا راها قاعدة مع اختها هادي عاد. هي راه مقدم. عليكم اخوتي، كنتم بخير هانيا، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير سواء في المغرب ولا خارج المغرب. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. كما غتشوفوا ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم اليوم هذا الفيديو. حنا كان عندنا هذا الفران هذا نقولوا له حنا الفران ديال المسيرة، عنده غير الحدايد وكنطبقوا فيه بالقزيره، ولكن قديم شحال هذه ما استعملناه تقريبا دابا يكون شي 6 سنين ولا اكثر ما استعملناه. كنا عارفين منو ولا كنحطوا فيها هنايا شي حاجة اللي ما كتحتاجش وصافي. دابا ان شاء الله حنا مقبلين على موسم الزيتون وكنحتاجو كنجيبو ديك الخشب ديال الزيتون هذه كنطبخو فيه. دابا قلت غنصايبو كنطيحو هاد الحدايد كانوا تخسروا طاحوا له، دابا عاودت وغادي نرقعو بالغاز مزيان وغادي نملسو ونبقاو نديبانيو فيه، لحقاش الفران الاخر حتى هو عندنا ماشي مغطي، ما يكونش حتى هذا اللي يكون مغطي نطبخو فيه مغطي هنايا مقدر. هنا غادي نديبانيو به لما نصايبو شي فران اخر جديد ان شاء الله. ودابا غادي دابا انا صايبت له هاد الحدايد، فهمتي. دابا هنا انا عملت هاد الحدايد هادو صحيحين جوج صحيحين، وغادي نكنسو من هاد الرماد اللي كان هنايا قديم، نكنسوه نحيدو باش نملسو عوار بالرماد. ولفني ولا لا؟ ها غيولي غزال عادي يولي. جوج فوق جوج هو اللي خصو يتحيد، هذا هو المشكل ديالو، كان هذا هو الاصلي القديم، هذا هو هذاك هو الاصلي هو اللي كان طاح، كان طاح ساهل منو يا اخي طفل باللحيه ولا شتي طاح وتعوج ولا شتك وكان خضيت اختي هكا في العافية. لا دابا العافية لا هذا دابا هادو لا هادو صحيحين. عرفتي ديك مدري ديك القصديره اللي نشوفوا بها نجربوا. نجرب جربني. هكا الحبيبة هكا هادي غادي هادي قديمة، هادي رشات ولات مصديه، ولكن عادي عاد كنجرب بها دابا صافي. هانتي صحيحه جات، جات هاد الحطه ديالها صحيحه وخا تحط عليها تاع، ولكن غنشري وحده تكون مزيانه، نشري وحده جديدة. هادي دابا صدات. هنايا دابا غادي نكرطوه مزيان من ديك الرمات، نوقفوه على الصح، وغادي نمشيو نجيبو التراب باش نلبسوه نبداو رجليه. هايدا بحال اللي عاد كراطيه من هيدا ومن هيدا. ايوا الخبز ديال الفران هادي راه ما بحال بحال شي صافي. نطبز بالرماد شحال هادي يا شتي عليها كان كيبان ولا مضيع ولا مضيع صحيوه. ها هو دابا ولا كبير، ولا فراد بصح لا يتملس عاود غيولي كثار عندي حسن. وعندي جوج قفات د الرماد كنهاز ما سامحين فيه. هو اليوم غدا اليوم غدا غير ما خصناش كنطبخو في البوطه، راه طبخو في الفران الاخر الجليش. هذا عاود جاتنا الدوام هذايا الغلاجات الله يعينك. خرب خمير لا تبارك الله ديالهم كيتحنى وقت الزيت، هاد الوقت الزيتون اللي يديك بالعاد الشتا اللي يطيحوا تجيبيهم الطبيخ مخير. داخل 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 الحمى داخل ضربه ضربه. باقي قفة. اخرى. لا يلا صافي، بارك عليك، بارك. ما قلت ما قلت. دابا حنا لقينا شكون على الحضر ولا به. يا الله. بدينا هادوك دابا، هادوك هما السلوكات الاصيلين الاولين. دابا واحد انا حيدتو. حيدتو. وجوج عاهم باقيين، ولكن الحق دابا دوك عاد خليه، جاو مع من الارض. لا، هذاك فوقاني، لا ما حيدو. عاد حقوقي ثلاث مرات. دابا المهم هما هادو من هذا جا. اللي تم الخبز ما غتحرقش. عجبني انا، جانا برا، جاو عاليين ومرفوضين مرفوضين حتى من الحاجه. دابا خرجنا دابا جوج قفات وهذه الثالثه، جيت انا كندكن. حيد حيد. دابا نخرجوا بعدا هذه. خرجوا، انا طيب، بارك عليك اخالتي. ما عنديش. لا، قلت لك بارك على الثقل. لا، ما عنديش القفه والطين. دابا راه خصو شي جوج قفات د التراب. لا، انا برا. وهذيك البلايص، هذيك البلايص هادوك. صحيح. البلايص التقاليد ديال السلوكه. انا عيطت برا بداخل باش كلشي كاين زوينين. كاينه واحد التراب محفور غير يصلح له. مزيان. ها مزيان. واخا يكون فيه مثلا الحصي. ماشي مشكل، على طمع. دابا هنايا خوتي غادي نمشي نجيب التراب، وها انتم معنا حتى نهاية الفيديو. وباء مفاز بارد. لا، دابا كيف ما كتشوفوا غادي نفزكوا دابا يا التراب ديالنا شوية شوية حتى يخمر مزيان، حيت لحقاش هو دابا بارد. شوية الكاس. مشيتي عند اليوم مرتي بالرواح. الحوير. قرطو. القرطو. خليه واقيلا هيداك ولا حسن ما تقرص. جاب البرنامج، جاب. باش نشوف. فرمتها، هذا هو اللي عليه. لا، حنا نددو يعني نصيبو يتقادد يتقادد، حنا نجربو دابا صافي صافي. بعدا كنبداو بعدا الفران. انا عا كنخربق. تيبزاك. حط حيد ديك العود. صافي، دابا شوف، يلا دابا يلا نبداو الفران، دابا الوقت عين واحد باقي السخونيه. هذه خيشة كيف خيشة العمار خيشة خيشة. اختي راه قالت لي عجيب الفرن في الدار ديالنا. رحمه قالت لي عجيب الفرن هذا ديال المسيرة في الدار ديالنا. قلت لها هذا بابا. قلت لها ماشي مشكل تبع طوال. هذا مزيان في هذا وقت الزيت. الوقت قالت لي لهم الخضار اجلو. تحتاج مزيان. كيف نعطيو الخبز. العشنا وخلي. بسم الله الرحمن الرحيم. هقول لك يا حرش هالغيث. فيه الحظ. حكينا ماشي صحيح، يشد مزيان. شاد مزيان. مشى. الدجاج كل ما مرضوا هذا الدجاج. دابا عملت لهم شوية د البصل وشوية د الثومه في هذا النخال. الله شي ابو مزيان الثومه والبصل. شوف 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 كلهم صرفوا مريضين. اش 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 وباقي مقرمص راه فينا. ولكن واخا حرش غيجي هذاك راه يجي مخير، راه يجي صحيح. ملي تديرو تجي صحيحه. وقيلا اللي يظهر لي ان تيكون عملتيه من داخل ولا؟ هاك شو داخل فيها دخلوا له. لا غير الحديدات. انا لقيت على الشيء. باقي ما غادي نمشي ما ترجلو. باقي ما السودية ما ترجلو. نعم فين شفتي؟ دا السودية وفلفلة. باقي غادو. شكون يصنع لنا؟ عاجبهم بحال كانوا. ايوا خشيت باب فرنسا. هذا هي بغا يمساخ. غاشي. لا غاشي هو ما كيخشيش. غاشي يمساخ المرة. خليه يشوف شي غاشي. يشوف شي شوية طابزين وحدة. ديك الباب. ونطق ولا لا بغا يلصق. عرفت. فهمت. هو أحسن هذاك القرملة، أحسن هذا. الرملة. خاص القرن. خليها عند براشي شوية الغرفة عاد طيب. خاص القرن. نقوهم تحت ديك التمرة. هاتي واحد الضريبة باش تزبيون قبايل. ديك ديالي كلها يلصق. الشغل خالتي الشريفة ياك. كاين الشغل. كاين اليوم صيدنا الفران وعاود غنصايبو الكانون. كانون. حداكا نزلت علينا هاد النهار. بزاف. حداكنا. أنا شغل بالطين. الطين كيقولوا له. ساعة هذا التراب ما خرجش مزيان. اسكت. سارة. فرفش. بهدل. كيشي. الشعير. وخبز الذرة. خبز الذرة. حيت الذرة راه ما تجمع حيت هي راه صعيب في العجين ديالها. ايوا العجينة على اللون في النساء. دابا خليتها يشد راسو مزيان. نشوفو دابا نجربو. نجربوا هذيك المقله ياك. شوف باش تجيو نشوفوا في المقله واش تجي مكلسه ولا لا مزيان. هذاك المقله من شحال هذه سنين ما ناولنا زعما ها كي عامله. عرفت الصوت. كيفاش جات ناضيه. شوف يعطيك الصحة. شي الروح عقلي السفنج هنا مع والله العظيم قليل السفنج وقليل الحوت. لا يمين لا هيدا لا ديفلا. والله الا جا ناضي. الله يعطيك الصحة. ايوا عندك هاد الفهمة ديالي نيشان. عندك هاد الفهمة ديالي نيشان. ياك بعدا. المهم اخوتي كيف ما كتشوفوا دابا من بعد ما صيبنا الفران رقعناه، غير رقعناه نديبانيو به وصافي بلا ما نصاوبوا واحد جديد. وصيبنا الكانون هو فين هوايا. هنا كنقول لكم السلام عليكم. خليو معكم واحد j'aime و commentaire زوين ومتابعة للفيديو فضلا وليس امرا. يلا نتلاقاو في فيديو ان شاء الله يا ربي مع الطبيخ ديالو عاوتاني ان شاء الله يا ربي نطبخوه فيه الله ان شاء الله. شكرا. هادي عملتها هنايا باش دكالي الفم ديالو هنايا باش ما طيحش هاد الخشبة هادي باش تتشرب وتشد راسها.